تابعوني في لقاء مع القاتل الشرس الطيار المصري المجنون. احنا على طريق ربنا سبحانه وتعالى والاذان بيدن، وانا كنت بقول ان النخلات اللي باينه في الخلفيه هي عماتنا كما قال رسولنا عليه الصلاه والسلام. ورا النخلات الرياضي الرئيس حسني مبارك اللي عمل لنا الاسكواش وادخل الاسكواش في مصر وحبب الشباب فيها. اسرائيل بتقول ان المنصوري مجنون. المنصوري مش مجنون، المنصوري بيدافع عن عرضه وبلده وارضه، وهتجنن عليهم تاني وثالث، واذا جم ثالث هنقطع لهم بايدهم الثانيه برقبتهم كمان. ولازم اسرائيل ما تنساش ان احنا ضربناها على قفاها 11 قلم على سهوه زي بتاعه الصعايده، واحنا ما كناش سهلين وكان لحمنا مر، وكان لازم يعرفوا كده كويس قوي. انور السادات راح لهم في الكنيسه في عقر دارهم وضحك عليهم واداهم ورقه وخدنا ارضنا، قال لهم لاجئين يرجعوا، لو حرب احنا هنحارب، سلام احنا بتوع السلام. ولو ما كناش عملنا كده كان زمان ارضنا لغايه النهارده مش موجوده. الحمد لله الحمد لله 37 سنه عدت واخدين حاجتنا. موسى ديان اكتئب، وبيجن اكتئب، وبلدة ناير ماتت عشان السادات ضحك عليهم. المنصوري طيار مقاتلات محترف وقاتل أيضا للعدو المحترف، ومصاب عمليات حربية وجرح حرب أكتوبر. وأنا الآن في استراحة المحارب، ابن النيل والهرم، مصري حتى النخاع، جمال عبد الناصر جدي، وأنور السادات أبي، وحسني مبارك معلمي، ودرة مصر هي أمي. ومختوم بخاتم النسر على قلبي وعلى صدري أعلى أوسمة وناشين القوات المسلحة في مصر. بداية احنا هنتكلم على المصيبة اللي حصلت وألمت بمصر في 67. أنا ما بسميهاش كارثة، أنا بقول إنها كانت مصيبة، والمصيبة دي أدت إلى نصر عظيم جدا وعبور كبير جدا لجميع الأشياء اللي كان ممكن نتخطاها. عبرنا حاجز الهزيمة والحاجز النفسي اللي كان موجود عندنا. هم كانوا عصابات صهيونية، وإحنا كنا 5 دول عربية ب5 جيوش.
العصابات الصهيونية غلبت الدول العربية مجتمعة لسبب واحد بس، هم كانوا واحد واحنا كنا 5. لو احنا كنا واحد ما كناش اتغلبنا. ب200 طيارة جات لهم ميراج من فرنسا، وحولوا بيها من جبهة إلى أخرى، وهزمونا في 6 أيام، ووصلوا لغاية قناة السويس واحتلوا الجولان. احنا تمكنا بفضل الله في سنوات الاستنزاف، 500 يوم استنزاف، ان احنا نستكمل بناء قواتنا المسلحة، وان احنا نستجمع شجاعتنا وقوتنا وكل عزيمتنا وولائنا وانتمائنا، وقدرنا ان احنا نغلب منتخب العالم اليهود جايين من انجلترا وامريكا والمانيا وبولندا وتشيكوسلوفاكيا. احنا غلبناهم عبر 100,000 جندي و1000 دبابة و220 طيارة و2000 مدفع في 6 ساعات. جينا لهم في عز الظهر على بركة الله. جالهم الساعة 2 الظهرية، ضربهم العلقة التمام، واتقطعت ايدين اسرائيل واتمزقت، لان كان لازم يفهموا ان سماءنا محرقة ومياهنا مغرقة، وهذه ارضي انا، وابي ضحى هنا، وابي قال لنا مزقوا اعداءنا. لما نرجع لحرب 67 حصل فيها عدة أشياء. مصر كانت في قمتها، كان في تدريب وكان في عمليات. لم يحدث أبدا أن الجيش المصري أو الطيران المصري أخذ فرصته، وحصلت عدة أخطاء احنا كنا نتيجة لها مش سبب فيها. لكن ما ننساش أبدا أنه الطيارات بتضرب الساعة 9 الصبحية، طيارين نطوا وخدوا الطيارات وطلعوا وضربوا طيارات ونزلوا، المطار مضروب ومليان قنابل ومات واستشهد. ما ننساش ابدا نبيل شكري شيخ المقاتلين المصريين، طيار طلع لقى طيار تاني راكب في الطياره مكانه، فهو عايز يطلع، حط الطبنجه في زميله في دماغ زميله تميم فهمي، وخد منه الطياره وطلع ضرب طياره ميراج ونزل. اللي حصل في 67 بعد شهر بالظبط بدات الروح تدب، والجثة الهامدة اللي قال عليها موسى ديان قال لك قدام الجيش المصري 50 إلى 70 سنة علشان يعرف يتحرك. أول ضربة جت في 14 و15 يوليو، الفريق الطيار اللي أعاد للقوات الجوية مجدها جمع شمل قواته، والأسد اللي كان بيلعق جراحه جوه العرين طلع في ضربة جوية أفقدت العدو اتزانه بمقاتلاتنا القاذفة على ضفاف القناة، وفهمتهم من العملية انهم مش جايين في نزهة زي ما كانوا متخيلين. توالت الشبكات والمعارك والضرب 500 يوم. يوم 24 اكتوبر ده يوم خالد ويوم له ذكرى كبيرة عندي. في هذا اليوم اتجوزت، وفي هذا اليوم حصلت اول معركة جوية واتضربت فيها اسرائيل علقة جامدة جدا، واتهزقوا واتمسح بيهم الارض. 4 طيارات ميراج اتضربوا في كمين من اللواء 102 اللي قائده شيخ المقاتلين اللواء طليبة، ومعاه رضا العراقي، ومعاه مدحت زكي، ومعاه علي ماسخ، ومعاه فوزي سلامة، ورجالة مصر اللي لو في منهم 50 واحد كان إسرائيل مشيت، وكان إسرائيل عرفت كويس قوي إن المصريين لحمهم مر وما يتاكلوش أبدا، وإذا كانوا اعتقدوا إن هم كالونا في 67 فإحنا وقفنا لهم في زورهم. جمال عبد الناصر استدعى السوفييت بأطقم صواريخ وبطيارين في محاولة لتثبيت اليهود عقبال ما يكتمل البناء ويكتمل حائط الصد من الصواريخ المصرية اللي هي تدافع عن مصر. كان يريد أن تظل الجبهة المصرية مكشوفة لكي يستطيع بتفوقه الجوي أن يحدد مجال حركتها. إن العدو يقوم بغارات كل يوم من 20 إلى 150 غارة. إن العدو في بعض الأيام يلقي 1000 طن من القنابل
ما يساوي 1,000,000 جنيه استرليني ثمنا لما يلقى على الجبهة من المتفجرات، وكان اعترافه أخيرا. وبدأت طائرات الفانتوم الأمريكية تتساقط على أراضينا، وبدأ طيار الفانتوم الصفوة المنتقاة من القوة العسكرية الإسرائيلية العدوانية يقعون أسرى في أيدي رجالنا. بدأت تساقط الطائرات الفانتوم من الصواريخ المصرية وكذلك من الطائرات المصرية. أذكر هنا الشهيد الطيار أحمد عاطف. الرئيس حسني مبارك كان قائد القوات الجوية وأطلق عليه اسم كان معروف بيه جدا، لأن حسني مبارك كان يعرفنا كلنا بالاسم وبالواحد لقلة عددنا. كنا 100 طيار ووصلنا ل 400 طيار بعون الله في 9 دفع ب 400 طيار، عملهم في وقت قياسي. عمل ايه يا احمد عاطف؟ احمد عاطف اسمه FFK، يعني فيرست فانتوم كيلر، يعني اول قاتل للطائرة الفانتوم، في اسقاط اول طائرة فانتوم على الجبهة المصرية سنة 70 لما امريكا ادت لهم اخر ما في الترسانة العسكرية الامريكية من تكنولوجيا اسمها الشبح. واحنا عندنا قتلة الاشباح الفانتوم كيلرز اللي انا هقول عليهم دلوقتي، او هنوع على جزء منهم لان انا بقول على سبيل الذكر وليس على سبيل الحصر. لا انسى الطيار ضياء بدر يوم ضرب طيارة فانتوم في وجود قائد القوات الجوية فوق قلعة المنصورة الجوية وتم أسر طياريها. الطيار رضا صقر نفس العملية وتم أسر الطيار فوق قاعدة المنصورة الجوية. لا أنسى مصطفى جامع الطيار الفز اللي ضرب طيارة ميراج فوق المنصورة ونزلت في قرية ميت العز وجابوه الفلاحين ووصلوه وشربوه سمنة بلدي علشان يعرف يتكلم، لأنه كان نازل مش قادر يعمل أي حاجة ولا يتصرف ولا يقف على رجليه. وغيرهم ما ننساش الطيار أحمد شفيق وزير الطيران المدني الآن. النجاح مش وليد الصدفة. النهاردة مصر عندها أكبر مطار محوري في الشرق الأوسط بطيار كان قائد القوات الجوية وكان زميلنا، وأول طيار خد الطيار الشهيد مصطفى جامع وطلعوا على الجبهة وضربوا أول طيارات سكاي هوك دخلتها إسرائيل عشان تضرب الجيش الثالث، تضرب قواتنا، وقطعوا يدين إسرائيل وبطلوهم إن يجوا تاني عندنا في هذه المنطقة. وجي روجرز في مبادرته اللي قال لنا فيها انتوا جثة هامدة وفي الثلاجة في الفريزر، لازم انتوا مهزومين، لازم تقبلوا الشروط ولا تملوا الشروط، والمهزوم تملى عليه الشروط. اتفقت القوتين الأعظم علينا السوفييت والأمريكان على ان الموضوع قضية الشرق الأوسط تجمد لصالح الدولتين الأعظم. لكن طبعا احنا كنا بنبني وكنا بنشتغل في صمت وبنشتغل في صبر وقاعدين وساكتين على أي حاجة. أنا في يوم من الأيام كنت أخشى إن أنا أفتح الشباك، جاري كان لما أفتح الشباك يبص لي، فكنت أخشى إنه يبص لي. في يوم من الأيام بعد ما الحاجات دي بقت تنزل في الجرايد والإعلام والميديا بينزلوها، الراجل قال لي افتح الشباك وارفع رأسك يا أخي. دخلنا على بعد كده على معركة شهيرة وفريدة بظروفها وتعتبر أطول معركة جوية جرت ما بعد 67 حتى 73، معركة 13 دقيقة. أي معركة جوية بتستمر من 2 إلى 3، لكن المعركة دي بعون الله استمرت 13 دقيقة. شرفت أنا وزميلي الطيار الشهيد حسن لطفي بطائرتين ميج 21 ب 400 طلقة و4 صواريخ وطيارة ما بتطيرش أزيد من نص ساعة بتكنولوجيا متخلفة وعتيقة من السوفييت، إن احنا نتمكن من الدخول في معركة غير متكافئة نهائيا مع 6 طائرات فانتوم، كل طيارة فيها 2 يعني 12 طيار ب 24 عين و12 مخ و3600 ما يقارب 4000 طلقة و36 صاروخ وطيارة بتطير من 3 إلى 3 ساعات ونص. دخلنا وبعون الله في أول 30 ثانية تمكنا من القضاء على أول طيارة فيهم، وبعون الله بعد نفاذ الوقود والمعركة الطويلة الشهيرة اللي احنا اشتركنا فيها دي تمكنت من الهبوط بالطائرة الميج 21 سليما على الأرض على طريق الزعفرانة حلوان على بعد 50 متر من شاطئ البحر عند العين السخنة، لأن أنا حلفت
قدام السيد رئيس الجمهورية جمال عبد الناصر لما بتخرج وكنت طيار ان سلاحي لا اتركه قط حتى اذوق الموت. بعد كده دخلنا على مرحلة الضربة الجوية الاولى اللي خطط ليها العبقري حسني مبارك ونفذها ايضا ب 220 طيارة الساعة 2 الظهرية. عبرنا قناة السويس في صف واحد من 2 ل 2 و5 لان قبل كده الصواريخ هتضربك وبعد كده الصواريخ هتضربك لان تم تقييد الصواريخ والمدفعية عشان نخش ونحقق الضربة الجوية اللي من اجلها قعدنا نعمل الافتتاحية بتاع حرب النصر بالقوات الجوية. بتبدأ الحرب بالافتتاحية وهي اللي بتبقى في الاول وبتنتهي بصنع الله الجندي المشاة اللي بيخش يحتل الارض وياخد الارض ويحرر الارض زي ما قلنا. اللي حصل في هذه الحرب وفي هذه الضربة ان كان مقدر لينا من السوفييت وللقادة العسكريين بتوعنا ان احنا هنفقد 50 الى 60% من قواتنا. يعني الجيش المصري اللي معدي ده نصه هيغرق في القنال او هيتحرق بالنابالم. الطيارات ال 220 طيارة اللي عدت المفروض نصهم ما يرجعش وكنا موافقين وماضيين على كده وجاهزين لهذه التضحية. المهم ان احنا نغسل عارنا ونحرر ارضنا ونسترد اللي اتاخد مننا ونحسن صورة مصر ونوضح صورة مصر قدام العالم بالكامل.